اش قال اللي خلاه راه عايب البحيرات فتاش، راه حنا شلنا كلشي، راه كلشي على عين المكان. الانسان ملي تخدم يخدم وكتشوف على عين المكان صافي راه ما يبقى لك ما تعاود. بالنسبة لل force forcé ولا لا؟ لا ال force ما كاين عاد. البلاد هنايا البلاد تبارك الله راه مخيرة. واش الخوت، كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة نور الدين الغاني، ومرحبا بالخوت كاملين. كنتمنى كاملين ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. وتحياتي لكم من طنجه للقويره اغريه 9900 معها ال rotavator ديالها. حاليا دابا راه كنتسناو في السيد باش يجي يقيدينا على حساب الطريق. هادشي اللي كاين، ال rabatteur ديالها هو هذا. واخا الخوت راه ال charge درنا ليه واحد ال charge ما ماشي حتى لهيه، charge شوية في القانون، ولكن بالنسبة للخوت حاليا دابا الاغريه 9900 ها هي الارض رجلاتها. ها انتم تبارك الله الارض. والعياشي شوف شوف حفر واحد الحفرات ما حفرش. شوف كي دايرة في ال système ديالو. ها مزيانه راه غربلاتها الخوت، الله يسر للجميع. بالنسبة لل rabatteur ها هي ال rabatteur ديالها، ها الكارده، ها ال modification ديالها هي هذه ال système ديالها، الدرعان ديالها، والله يسر الجميع. الاغريه راه ما كاين اخبط، هادشي اللي كاين، والله يسر الجميع. سير على الله. ها ادفع هذاك واحد شوية لقدام. لا هذا اللي فيه normal والبريكاتو. لا هذا برك على l'embrayage، برك على l'embrayage. يلا دفعي لقدام، دفعي واحد شوية صافي راه normal. يلا زيد deuxième الفوق، طلع deuxième. اكسيري شوية واكسيري والتشاكل. الله يسر الخوت الجميع، وتحياتي لكم من طنجة للقويرة. الحمد لله، هذه هي النعمة الكبيرة والفضل الكبير. هذه هي النعمة الكبيرة الحمد لله. غادي مسكين فرحان، الله ييسر للجميع اللي خداه الله ييسر ليه. وهادشي اللي كاين الخوت الحمد لله. راه اللي كيهمنا هو الصلاح، كتوصل السيد وكيبقى على خاطره وكيفرح، هذه هي الكرامة. وكيدير في الفوله مخير ميرسيديس، الله ييسر الجميع. بالنسبة للخوت حاليا الاغريه 9932 للخيل. العياشه راه غادي يقول لكم ال système ديالها كيفاش في الخدمة ديالها. بو العياشي قول هذاك الشيء اللي كاين، خدمة ما خداماش ناقصه، ال défauts اللي كاينين. قال اللي خلاه راه عايب البحيرات فتاشه، راه حنا شلنا كلشي، راه كلشي على عين المكان. الانسان ملي تخدم يخدم وكتشوف على عين المكان صافي راه ما يبقى لك ما تلعب. بالنسبة لل force forcé ولا لا؟ لا ال force ما كاين عاد force. البلاد هنايا البلاد تبارك الله راه مخيرة كما شفتوا الخوت، راه البلاد راه تبارك الله راه مخيرة وراها غربلت الارض مزيان. وحاليا دابا راه الريكلاجات ديالها راه باقيين. شتي ما العياش ها هما ها هاد الريكلاجات هادو، الا بغيتي تزيد في الغرق غادي ترخي هاد ال boulon، غادي تفكو وغادي تطلع هاد ال réglage هذا باش يهبطوا السنان لتحت. الا كانت شوية البلاد قاصحة هبطهم يولي ياكل غير بشوية. لا هنا البلاد هنا متيرس، هنايا تيرس راه غادي تحيد هاد ال boulon هذا ديال 19 وغادي تطلع هاد ال pièce عندك هادي هنايا وعندك هادي هنايا وغديري معبار واحد. ها هي عبار واحد باش يطلعوا وباش تاكل الارض. والله ييسر الجميع. بالنسبة لل vidange ديالها ندوز من تمايا باش يبان كلشي هو هذا. بالنسبة ال vidange ديالها عندك هنا المازوت، هنايا الزيت ديال ال assisté وديال ال roufflage حيت الفولا فيه راه زيت. وعرفت. عندك غدير ليه هنايا ديال سميتو، غدير ليه من الاحسن غدير ليه 90، الزيت ديال 90. الزيت ديال 90 ها هي الزيت ديال 90. الموتور الزيت ديالو كيتكب من هنا، من هنا كتكب الزيت ديالو، شتيه من هنا، ها هي من هنا. ال système ديال ال courroie ديال ها البومبا عنده، هاد البومبا هادي راه فيها renflage وفيها assisté. الله هي جوج بومبات. ها سميتو ال courroie العيات ولا سميتو، ها ال boulon ديال 17 غادي ترخيه وغادي يهبط ال tendeur ديالها. la jauge ديالو ها هو ديال الزيت، ها هو ها الزيت في ال maximum، شتيه. نرجعو هذا هنا الزيت ديال la boîte vitesses، ها الزيت ديال la boîte vitesses من كيدار، الزيت ديال la boîte vitesses من هنا. انا خويا غتفك 22 هنايا، غتفك 22 هادي ولا 24 غتفكها، راه فيها la jauge. الزيت ديال 140 شي حاجة مزيانه، 140 الزيت ديال 140. غادي يجي لهنايا ثاني نفس الديكور، ها هي الزيت ديال 140. اي هادشي اللي كاين. ما غاديش تدخل كتسي راسك ملي تبغي تخدمي عيط النور الدين ضروري باش يوريك اش دير، الحاجة اللي ما عرفتيهاش. وبالنسبة سميتو بالنسبة للبيرانات ما تخليش هاز لا غادي تولي تحبط، لا ما يمشيش، غادي تولي تحبط غتبقى مزيره. هادشي اللي كاين، والله ييسر لكم والله ييسر للجميع.